السلام عليكم دكاترة. هسه راح نبدأ المحاضرة الثانية نكملها بعون الله، وبالتالي راح نكمل المحاضرة الثانية مال محي باكر. مثل ما قلت لكم نقرأ المحاضرة الثالثة مال محي الأسمى، والمحاضرة الأولى مال نبال مال اللي هي مننجايتس. هسه راح نبدأ على المحاضرة الثانية مال محي اللي هي wheezing in infants. يقول لك كلش مهم، عندك فد ملاحظات قبل لا نبدي، انه يقول لك الفيرست اتاك اوف ويز in previously healthy child is bronchiolitis and proven otherwise. يعني هو أول أتاك للويز، أول مرة يصير عنده ويز، زين، هو هذا يعتبر برونكولايتس، مو قبل تقول إنه هذا صار عنده ويز ممكن يكون أسمى. زين، قبل لا هسه أحكي لكم شنو التفاصيل، هو عبارة عن الحالة مالته كالآتي، إنه راح يبدي ككورايزة، إنه الطفل راح يصير عنده كورايزة. اللي قلنا شنو هي الكورايزة؟ هسه المفروض كلكم تعرفون شنو الكورايزة. أحد يقول لي شنو هي الكورايزة؟ ترى سلب الاسم هذا، واحد ما يقول لي شنو هي الكورايزة. تفضل جعفر. راينوريا. عافية. وبعد شو يصير عند الطفل؟ سنيزنج. اي اللو تمبريتشر. عافية. يعني بعد والملايز سؤال. عنده بس مو كلش، نوت سيفير ملايز. زين، من ورا يصير عنده انفلاميشن بالميوكوسا اللي مغطيه النوز مالته، فصار عنده كورايزا، وراها راح يصير عنده فيرست اتاك اوف ويز. فيرست اتاك اوف ويز انه انت تشك انه هذا برونكولايتس. زين، اذا كانت مو الفيرست اتاك شو تفكر؟ اذا كانت هاي مو الفيرست اتاك شو تفكر؟ اسمع. حط ببالك الاسمى بالضبط. بس اذا كانت الفيرست اتاك قول ممكن انه هاي تكون هي شنو البرونكولايتس. ورا هذا الشيء راح يصير عندك ريسبيراتوري ديستريس. بس الويز اللي تصير بالبرونكولايتس تكون اوتبل، يعني تسمعها باذاناتك، تسمعها ذيك وينها الويز. زين، تسمعها باذاناتك. الدايجنوسيس مال البرونكولايتس يكون كلينيكال، فانت ما تحتاج اي شيء، دايجنوسيس يكون كلينيكال. انا ايش كاتب لكم هنا بالاحمر اللي فوق؟ يقول لك برونكولايتس از ا ديزيز اوف برونكيول، يعني هو ياثر على البرونكيول. while asthma is a disease of the bronchi. تعرفون شنو هي البرونكيول والبرونكاي؟ يمكن تشوفوها شايفيها بالاناتومي، اللي هي التري اللي هي نازله، اللي هي نازله من فوق لجوا، البرونكيال والبرونكيولي والبرونكاي. لازم تعرفون يعني حتى تحفظوهم. زين، البرونكولايتس هو ياثر لك على البرونكيولي، بينما الاسمه تاثر لك على البرونكاي. لذلك بالبرونكايتس المصل قليل، بالبرونكولايتس المصل متاثره بشكل قليل. زين، لذلك البرونكودايليتر ما يشتغل عليه، من تطيب برونكودايليتر ما يشتغل عليه. زين، بينما بالاسمه البرونكاي تحتوي على ماسلز. احنا تعرفون شنو الميكانيزم مال الاسمه اللي بيها بيصير ماسل كونستركشن ويصير عنده ضيق بالنفس من ورا المسلز، صار عنده كونستركشن وهيك سوالف. فبالتالي بالاسمه احنا من نعطي برونكودايليتر ليش يستفاد؟ لان يصير ريلاكسيشن بهاي المسل، راح ترتاح المسل، راح يقدر يتنفس. بينما بالبرونكولايتس اللي اثنيناتهم بينويز، بالبرونكولايتس من تعطي برونكودايليتر ما يستفاد. فيقول لك اول نقطه راح تخليني اميز انه الطفل عنده اسمه او عنده برونكولايتس، انه من اعطيه برونكودايليتر بالاسمه يستفاد، بالبرونكولايتس ما يستفاد. ايضا يقول لك بالبرونكولايتس الاندوثيليال دامج اللي صار عندك من وراء الفيروس اللي يسوي لك الديربس. زين، هو بصعوبه يطلع، يعني هو عباره عن صعوبه يطلع هذا الديربز اللي تجمع، اللي صارت عندك الوساخه اللي صارت عندك من وراء الابيثيال دامج اللي سواها الفيروس. لكن بالاسمه عندك المصل هي كونستريكتد، وعندك ميوكس سكريشن، وعندك الرجي. فالميكانيزم اختلفت. الميكانيزم بالبرونكولايتس ضربت برونكيولي وسوت عندك ديربس. زين، هاي الدربز اللي بصعوبه تطلع هاي سوالك كويس. بينما بالاسماء عندك مصل كونستركشن، عندك ميوكس سكريشن، وعندك الرجي اللي سوت لك الويز. شلون راح تميز بيناتهم؟ قلنا انه بالبرونكولايتس ما يستجيب للبرونكودايليتر، بينما بالاسماء يستجيب للبرونكودايليتر. وانت خلي بالك انه اي طفل اول اتاك للويز مالته هذا برونكولايتس، بينما اذا كان مو اول اتاك ممكن تحط ببالك الاسماء. زين،
هذا شوي راح تشوفوها خبصة. عندك الويزنج الانفنت. يقول لك a wheeze is a musical and continuous sound that originates from auscultation in the narrowed airway. هذا حكي واضح، يعني هو عبارة عن صوت مثل صوت الميوزيكال، زين، من يساعدك يعني يعني من يساعدك خربطة بالنارود ايرواي راح يصير عندك ويز، زين. الويزنج يعني اغلب شيء وين ينسمع؟ بالاكسبيريشن، زين، بالاكسبيريشن. بينما قلنا السترايدر وقت ايش ينسمع؟ زين، هذا السترايدر ينسمع بالانسبيريشن، بينما الويز ينسمع بالاكسبيريشن، زين. يقول لك هو الويز صح موجود بالاسمه، الويز صح موجود بالاسمه، وانت تقول لي هو الويز تفكر بالبرونكلايتس، هو صح مو موجود بالاسمه. اقول لك صح هو موجود بالاسمه، بس الاسمه تتميز انه يكون بها ريكرنت، مو اول مره وتصير، هو ريكرنت. عندك هسه شنو الاكوت برونكولايتس؟ هو عباره عن predominantly viral disease، يا فيروس يسببها، هي respiratory syncytial virus، respiratory syncytial virus، يعني مسؤول بالعاده على اكثر من 50% من الكيسات. ممكن تقول لي انه يعني ال 50 البقت من يسببها؟ ال 50 البقت يسببها البارا انفلونزا فيروس، الادينو فيروس، الميكوبلازما فيروس وهيك شيء، زين. قلنا الاكيوت برونكولايتس تتميز بانه يساعدك برونكيال اوبستراكشن والسيلولار ديربز واديما وميوكس، اديما وميوكس وسيلولار ديربز، زين. عندك فد نقطة جدا مهمة، يقول لك انه هذا الديزيز يتميز بانه هو يصحوا له the disease of the first year، هذا يصير خلال السنة الأولى، عكس الكروب. تذكرون كلنا الكروب اكثر شيء وين يصير؟ قلنا من سنه الى 3 سنوات، والبيك مالته خلال ثاني سنه. قلنا الكروب يصير البيك مالته خلال ثاني سنه. هنا البرونكولاتيس يتميز بانه هو it is the disease of the first year confined to the first year of life. عندك فت نقطه جدا مهمه، يقول لك زي انت قلت لي يصير خلال اول سنه، بهاي الاول سنه وقت ايش يكون خطر؟ اقول لك هو يكون خطر خلال اول 6 اشهر، زين، خلال اول 6 اشهر. بس تقول لي زين هو خطر اول 6 اشهر، بس اكثر شيء خلال السنه وقت ايش يصير؟ اقول لك خلال السنه اكثر شيء يصير ورا اول 6 اشهر، يعني هاي السنه احنا قلنا يصير باول سنه، بس هو اكثر شيء باول سنه ورا اول 6 اشهر يصير اكثر. وقبل 6 اشهر يكون سيفير. ليش؟ يقول لك انه هو راح يكون سيفير ويكون بكومبليكيتد، يعني لان يقول لك بانه الانفنت اول 6 اشهر هو محمي بالاميونيتي مال امه، زين، فبالتالي هو راح يكون ليس كومن. فلذلك اذا هو انصاب بهاي ال6 اشهر معناته مالته الاميونيتي ضعيفه، فصار عندك انه هو يصير خلال اول سنه. هاي الاول سنه تنقسم الى نصين، اول 6 شهور تكون ليس كومن بس سيفير، ثاني 6 اشهر مور كومن بس شنو؟ ليس سيفير. عندك فد نقطه جدا مهمه، يقول لك شنو هي المميزه الخاصه بالابر ريسبيراتوري تراكت انفكشن؟ يقول لك المميزه الخاصه هي السترايدر. شنو هي المميزه الخاصه باللور ريسبيراتوري تراكت انفكشن؟ المميزه الخاصه باللور ريسبيراتوري تراكت انفكشن هو اللويز. السترايدر يكون انسبيراتوري، بس ممكن انه يكون يعني باي فيزيك، يعني ممكن يكون باثنيناتهم، بس هو اكثر شيء انسبيراتوري. الويز هو مينلي ان اكسبيراتوري. صار واضح؟ فيقول لك الكلينيكال مانيفستيشن مال الاكيوت برونكولايتس هو انفنت فيرست ديفلوب مال ابر ريسبيراتوري تراكت. تذكرون قلت لكم كورايزا، يصير عنده كورايزا مال ابر ريسبيراتوري تراكت انفكشن وسنيزنج اند رينوريا لمده يومين الى 3 ايام. الفيفر راح تصعد 38.5 الى 39، ما تصعد فوق ال 40، زين. وراح يصير عنده اكيوت برونكولايتس، راح يصير عنده ريسبيراتوري ديسترس، بروكسيزمال ويز، زين، كف، ديسني، ارتبلتي، زين. شنو هي الساينز مال ريسبيراتوري ديسترس؟ اكو حد يعدد لي اياها شنو الساينز مال ريسبيراتوري ديسترس؟ هواي صار حكينا عنها. اكو حد يعرف شنو هي الساينز مال ريسبيراتوري ديسترس؟ تفضل جعفر. جعفر نزل يا جعفر. الو. اي دكاتره ما تسمعوني؟ ابالي شلت المايك. هاي نزل فليرنج جوز اكسسوري ماسلز. ممكن ايجرنس فور اير.
اجيتيشن، ايه يعني ذني السوالف. ايه بعد بعد مميزات انه يعني سايمالتيك خاصات يوصل الانتشار. الليثيرجي ممكن من كل شيء سوبراستانر ريسيشن، هي هاي انتركوستال اللي اكسسوري ريسيشن، ماسل. رينج اوف الرنيزاي، سيسراي. دكاترة أنا آسف على انقطاع، ما أعرف صارت المشكلة باللابتوب بس رجعت الحمد لله. هسه في الحكي أنا قلنا إنه الدكتور راح يسألك تقول له إنه صار عنده ساينز مال كورايزا أبر ريسبيراتوري تراكت انفكشن، وصار عنده سنيز والرينوريا، وراها صار عنده فيفر 38 39، وراها صار عنده بروكسيزمال ويز وديسنيا وريتابيلتي. بالاكزامينيشن ايش راح تلقى؟ بالاكزامينيشن راح تلقى هو ويزنج، يعني يصوفر، يعني شنو الويزنج؟ مثل صوت الصافوره، زين. راح يصير عنده تكبنيه، راح يبدا يتنفس سريع، زين. بس اكو نقطه مهمه يقول لك the degree of tachypnea does not always correlate with the degree of hypoxia and hypercapnia. يعني هو درجه التنفس السريع مالته مو كلش يعني معناتها انه قاعد تتواكب ويا الدرجه مال هايبوكسيا مالته، زين. راح يصير عنده نيزل فليرنج وريتراكشن وفاين كليكس كراكلز اور اوفرت ويز with prolongation of the expiratory phase. يعني عاده انتم شايفين ابو الاسمه من يقول لك شنو نوع البريذنج مالته، يعني حتى بجماعه البرونكولايتس شنو نوع البريذنج؟ يقول لك انت يقول لك انت الويز هو اديشنال ساوند. هو الويز شنو هو اديشنال ساوند. يعني من يقول لك انت من تسمع يقول لك اكو اديشنال ساوند جماعه الويز جماعه، تقول له ايه اكو ويز. يقول لك زين شنو نوع البريذنج؟ يقول له دكتور البريذنج فاسكولار بريذنج، فيزيكولار عفوا بريذنج فيزيكولار بريذنج with prolongation of the expiratory phase، زين. فهاي نوع البريذنج مالته، وانما هو الويز هو اديشنال، زين. اللنج مالته الفكره كالاتي انه اللنج مالته يقول لك هو مشكله عنده بالريسبيريشن مالته، بس انت من تجي تفحص الليفر والسبلين مالته تحس ان بالبل، زين. هاي شلون يعني اكو صار عنده في المشكله بين؟ نقول له لا، نقول له اللنج مالته من صار بها هايبر انفليشن باللنج. اللنج من صار بها هايبر انفليشن، هايبر انفليشن راح تخلي الدايفرام ينزل، من تخلي الدايفرام ينزل راح تنزل الليفر والسبلين، فبالتالي ما راح تنزلهن انت راح تحسهن شنو؟ بالبل، زين. ايضا يقول لك انت شلون تسوي الابروتش؟ عن طريق الهيستوري مالت اللي حكينا بالاكزامينيشن ايش تلقى، ومندز ايضا راديولوجي ودز لك. فالدكتور ممكن شو يقول لك؟ يقول لك واحد، هاي انا كاتب لكم اياها بالاحمر، واحد خدوده حلوه. هو يقول لك واحد خدوده حلوه ودبدوب، كان يرضع طبيعي وما بي شيء، وراها النشل اللي هي شنو هي؟ كورايزه، وخشمه سد كان بعد ما يقدر يرضع، خشمه سد كان بعد ما يقدر يرضع، طببناه مستشفى، ورا 3 ايام طلع ما بي شيء. هاي الكيس ورا 3 ايام طلع ما بي شيء. هاي الكيس اذا واحد يقول لك بالعربي، زين. يقول لك انه هاي الساز مال ريسبيراتوري ديسترس عندك في النقطه جدا مهمه، اذا كانت عباره عن انتركوستال هاي مايلد، هاي فوق بالاحمر كاتبها، اذا كانت انتر كوستال وسب كوستال هاي مودريت، واذا انتر كوستال سب كوستال وسوبراسترنال هاي سيفير. وعاده من يجيك يقول لك انه هاي الساينز مال ريسبيراتوري ديسترس شنو اللي يبدي بالبدايه؟ انت تقول له تبدي من جوا لفوق. بالبدايه راح يبدا عنده شنو هو؟ السب كوستال، وراها الانتر كوستال، وراها شنو؟ السوبراسترنال، وراها النيزل مال فليرنج، يعني فليرنج اوف ايلر نيزاي من جوا لفوق. فاذا اقول لك شنو التسلسل مال الساز مال ريسبيراتوري ديسترس، تبدا يعني من جوا وتصعد لفوق. وهذا اذا كانت مال مودريت سيفير. يقول لك الدايجنوزز هم كلينيكال، فتلاحظون انه اغلب الكيسات مال ريسبيراتوري الدايجنوزز مالتها كلينيكال، ما تحتاج بهن ذيك الانفستيجيشنات حتى تشخصها، هو الدايجنوز اغلبته كلينيكال. يقول لك particularly in a healthy infant presenting for first time with، لهذا قلنا انه with for the first time is acute bronchitis until proven otherwise. اذا تسوي له راديوجراف ايش راح تلقى؟ قلنا بالكروب راح تلقى ستيبل ساين، بالجلوتايتس راح تلقى ثامب ساين. هنا ايش راح تلقى؟ راح تلقى هايبر انفليتد لانج، هايبر انفليتد لانج. ايضا بالاضافه راح تلقى عنده شنو؟ اتلكتيسيس، باتشي اتلكتيسيس، زين. الوايت بلاد سيل
الان ديفرنشال كاونت ار يوجوالي نورمال. من دز وايت بلاد سيل تلقاه نورمال. ونسوي له ممكن نسوي له ايضا بي سي ار حتى تشوف اذا كان عنده فايرال تيستنج. يقول لك شنو هي الانديكيشن مال هوسبيتاليزيشن؟ هذه الانديكيشن مال هوسبيتاليزيشن بالطفل اللي عنده برونكولايتس، انت تقول له انت دكتور انا دخله مستشفى اذا كان ما يقدر يرضع، cannot feed orally وما cannot cry or laugh. يعني شنو يعني ما يقدر يتنفس؟ هو الكراي واللاف تعتمد على التنفس، فكانت كراي or laugh. فيقول لك اكو فد مقوله دائما يحكوها الدكاتره، يقول لك يضحك ويرضع يبقى بالبيت، ما يضحك وما يرضع يدخل مستشفى. هاي كانت فد مقوله يعني دائما الدكاتره يسوي، يقول لك ها شو وقت تدخل المستشفى؟ انا دكتور يعني هذا دخله ما دخله، فيقول يخابرون الاخصائي ساعه دخله ما دخله، يقول يابا هذا يضحك ويرضع بقي بالبيت، ما يضحك وما يرضع يدخل مستشفى. زين شنو هي التريتمنت؟ شنو هي التريتمنت مال اكوت برونكولايتس؟ يقول لك infant with acute bronchiolitis who are experiencing a respiratory distress should be hospitalized. اللي عندهم respiratory distress. زين شنو هي المين ستي مال التريتمنت؟ المين ستي مال التريتمنت هي سبورتيف، يعني هو مجرد التريتمنت مالته سبورتيف. اذا كان عنده هايبوكسيا the child should receive cool humidified air، لازم ينحط له اكسجين. زين الانفنت ممكن ايضا نطيع فلويد ويعني عن طريق النازو جاستريك تيوب، الفلويد ادمنستريشن اذا كان عنده ديهايدريشن، وايضا الفيدنج ممكن عن طريق النازو جاستريك تيوب، يحطوا له صونده بالمعده ويعطوه عن طريقها فيدنج. زين ممكن يسوي له ايضا فريكوينت سانكشننج للنيزل والاورال سكريشن حتى يبقون مالت الايروي مفتوحه. مو سكريشن الساعه سادتها، لا حتى يبقون مالت الايروي مفتوحه يسوي له فريكوينت سانكشننج. زين يقول لك ممكن انه انت يعني ممكن تعطي ترايل مال برونكو دايليتر. قلنا هاي الترايل مال برونكو دايليتر ليش نعطيه اياه؟ حكيناها بدايه المحاضره. differentiate between asthma نخاف لا تكون اسما، فهو يكون differentiation لانه اذا كان ريسبونس للمصل تعطيه ترايل اوف برونكو دايليتر. اذا كان ماكو ريسبونس يعني هذا ثبت برونكو اكوت برونكولايتس ونستمر بمالتنا السبورتيف ثيرابي. زين يقول لك اذا نعطي كورتيكوستيرويد بالاكوت برونكولايتس ما نعطي بس شو وقت نعطي الكورتيكوستيرويد؟ نعطيه اذا كان عنده اسما نعطيه كورتيكوستيرويد. هنا ما نعطي كورتيكوستيرويد. ريبوفارين شنو هذا الريبوفارين؟ هو عباره عن انتي فايرال ايجنت has been used in infant with congenital heart disease and chronic lung disease. هذا حاكيه سائلها دكتور نعمان بالامتحان العملي لإحدى الطلاب، قال لهم ان الطفل عنده اكيوت برونكولايتس شو وقت نعطيه انتي فايرال ايجنت. هو ما قال لهم انتي فايرال ايجنت، قال لهم شو وقت نعطيه ريبوفارين. فانت صافون المحاضره كلها قاريه وما ادري شنو، هاي كلمه ريبوفارين ما ناسيها شلون يعني متنا نسيتها. زين فقال لهم انا شو وقت اعطي هذا الريبوفارين؟ الاكوت برونكولايتس تعطيه اذا كان عنده كرونيك لانج ديزيز وكرونيك هارت ديزيز او كونجنتال هارت ديزيز. الانتيبيوتيك نعطيه، الانتيبيوتيك ما عندها فاليو، يعني ما لها فد فاليو محدده بالعلاج، بس يقول لك انه ممكن انه هو شو يصير عنده؟ ممكن يصير عنده سوبر انفكشن، يعني يصير عنده سكندري بكتيريال انفكشن. من يسوي سكندري بكتيريال انفكشن يعني راح انت شلون تعرف هو صار عنده سكندري بكتيريال انفكشن؟ مثلا هو الكورس مالته نعرفه مال اكوت برونكولايتس، ورا الطفل ورا ما هو عنده بعد عنده اكوت برونكولايتس وراها صار توكسيك، بدا يصير عنده ساينس مال بكتيريال انفكشن راح يكون فبرايل. من سوي نيمونيا راح تلقى عند الباتشي نيمونيا اللي هي المال نيمونيا. اللوكوسات تلقاها صح تذكرون سنه حستون حكينا قلنا اللوكوسات ما طبيعيه. هو ما في ليوكوسايت، اذا طلع في ليوكوسايت معناته هذا ممكن معناته هذا صار عنده عافيه حيدر، هذا معناته انه صار عنده سكندري بكتيريال نيمونيا، صار عنده نيمونيا بالاضافه للاكوت برونكولايتس. في هالحاله نعطيه انتيبيوتيك، في هاي الحاله فقط نعطيه انتيبيوتيك. زين عندك هذا سؤال مهم. زين يقول لك the case fatality rate اقل من 1%، يعني الدث يعني نادر، بس هو ليش دا يصير عندك دث؟ الدث انه هو ممكن دا يصير عنده ابنيه كلش قويه، ممكن دا يصير عنده uncompensated respiratory acidosis او severe dehydration. زين او severe dehydration، هاي الفكره. زين يقول لك انه الاطفال اللي عندهم مثلا congenital heart disease، عندهم اميونو ديفيشنسي، هذول الديزيز مالتهم اكيد راح يكون سيفير، فبالتالي المورتاليتي ريت مالتهم هم راح تكون سيفير. زين
عندك نقطة جدا مهمة، يقول لك there is a high incidence of wheezing and asthma in children with history of bronchiolitis unexplained by family history and other atopic syndrome. يعني شنو يقول لك؟ يقول لك الطفل اللي صار عنده ويز وصار عنده اسمه بالمستقبل، يلقون انه هو قبل صار عنده اكوت برونكولايتس، يعني عنده هيستوري مال برونكولايتس. بس هذا الشيء ما متفسر، يعني هم يشوفون انه اغلب الاطفال اللي هم يصير عندهم اسمه بالمستقبل صار عندهم فد هيستوري قبل مال اكوت برونكولايتس. زين، وما يعرفون شو السبب. هذا جاي MCQ قبل. زين، وما عندهم فاميلي هيستوري وما قاعد تقدر تتفسره، بس تلقى عنده هيستوري مال اكوت برونكولايتس. هذا السؤال هم الدكتور نعمان جايبه، يقول له شلون تسوي له بريفنشن، او شو وقت تعطي IVIG او انترافينوس اميونوجلوبولين. قل له بولد هايبر اميون ريسبيرتوري سنسيشن فيروس انترافينوس اميونوجلوبولين اند بالفيزماب والIVIG. هاي عباره عن انترا ماسكولار مونوكلونال انتي بودي. هذا يعني تقريبا نعطيه البيفور اند ديورنج ريسبيراتوري سنسيشن فيروس سيشن. هذا اللي ريكومندد للاطفال، يعني الانديكيشن مالته يعني البالفيزماب. هو بوقتها سال قال شو كنت تطبق بالفيزماب، فحاول يذكر الاسماء الصعبه بالفيزماب وربوفارين. قال له شو الدكتور، هو خطيه الطالب وقع بيها، قال له شو كنت تعطي ربوفارين وشو كنت تعطي بالفيزماب. هذا ظل صافن، قال ها شنو ايش يسال هذا. البالفيزماب تعطي الاطفال اللي عمرهم اقل من سنتين اللي عندهم كرونيك لونج ديزيز واذا كانوا بريماتشور. والربوفارين نعطيه اذا عندك كونجنتال هارت ديزيز والكرونيك لونج ديزيز. هنا نعطي الكرونيك لونج ديزيز والبريماتشور للاطفال اللي عندهم اقل من سنتين. زين، يقول لك شنو هي هاي جاي MCQ، شنو هي البيست بريفنتيف ميجر؟ يعني بيست بريفنتيف ميجر، افضل طريقه قول له هاند واشنج. افضل طريقه هي هاند واشنج. يقول لك هسه عندك انت قلت لي هو الاكوت برونكولايتس تسوي لك ويز. زين، عندك فد شغلات لخه تسوي له ويز؟ قول له ايه عندي ديفرنشيال للويز. شنو هي؟ برونكيال اسما تسوي له ويز، سيستيك فايبروسيس تسوي له ويز، كونجنتال مالفورميشن تسوي له ويز، فورن بودي اسبريشن، جماعه الجاسترو اوزوفيكال ريفلكس، التروما. زين، اذا اقول لك شنو هي الكارديو فاسكولار كوزز اوف ويزنج، اذا اقول لك يابا هو عجبك قل له اعطيني كارديو فاسكولار كوز ممكن يسوي لك ويز. انا كاتب لكم اياها انا بالاحمر. يقول لك كارديو فاسكولار كوز اوف ويز انكلود dilated chamber of the heart and pulmonary edema. هذا راح ينعب عدى فانك ركلز ويز. زين، فاذا قال لك شنو هي الكارديو فاسكولار كوز تقول له هيك. نجي الاول سبب، عندك البرونكيال اسما اللي باكر راح نحكيها بهواي تفاصيل. يقول لك الاسما هي عباره عن انفلاميشن، عباره عن هايبر رياكتيفيتي وريفرسبيليتي. يعني الاوبستراكشن مالته تكون ريفرسبل عن طريق الانفلاميشن والهايبر اكتيفيتي. هاي تتميز بانه الويز مالته تكون ريكرنت، مو فيرست تايم وتروح، تكون عباره عن ريكرنت. زين، شنو الريسك فاكتور مالتها؟ عن هذا بشكل عام يعني كمقدمه له، ممكن انه هي اكو عنده فاميلي هيستوري مثلا ماتيرنال اسما، او مثلا ماتيرنال سموكينج، الرجيك رينايتس، اكزيما. فبالتالي هذا السؤال مهم، كلش مهم. يقول لك انت مرات بالهيستوري مالتك من تاخذ هيستوري طفل عنده اسمه وطاب للمستشفى مثلا عنده اكزازربيشن مال اسمه، تريد تسال على الفاميلي هيستوري مال اميون ديزيز. ايش تسال؟ يعني هسه تريد واحد من عندكم يقول لي بدي اخذ هيستوري عن الفاميلي هيستوري مال اميون ديزيز، ايش تسالها للام؟ شو تقولها للام؟ من يبادر ويشارك؟ خاف صوتي ما واضح، تسمعوني؟ دكتور بس سؤال شوي انترنت عندي ضعيف، سؤال يعني الطفل عنده اسمه، وهذا الطفل ابو الاسمه اكيد عنده فاميلي هيستوري مال اميون ديزيز. زين، او مثلا عنده فاميلي هيستوري مال اتوبي، عنده فاميلي هيستوري مال يعني فد مثلا فد حساسيه معينه، او مثلا فد شيء مناعي. ايش راح تسال الاهل بالفاميلي هيستوري ايش راح تسال؟ يعني مثلا ابوه وامه اسماتيك، اذا كانوا اخوته، اذا هو يعني اصغر اخوته، اذا اخوته هم اسماتيك عندهم ميستري اوف اسما، او مراجعه المستشفى فور اكزامبل. بعد كم مره يوقع بالليل، كم مره يوقع بالنهار، كم بالشهر؟ لا هاي السيفيريتي. انا دا اسال على الفاميلي هيستوري. كم مره
فاميلي هيستوري اي اكو منو يدخن بالعائله، وين عايشين بيا قريه، شكو مصنع يمكم، عندكم طيور لو لا. هاي بالسوشيال انا دا اسال على فاميلي جعفر. فاميلي هو ابوكم بالفاميلي تجي تسال تقولها خاله انتي ولا ابو عندكم وراثه مال ربو، تقول لك عندنا لو لا، تقول لهم زين عندكم وراثه، او مثلا عندكم مو شرط ما عندهم وراثه، ممكن هم بس هم بيهم، تقول لهم عندكم حساسيه، لا عندكم تحسس قصبات، العراقيين يصحوا له تحسس قصبات، يصحوا له عندي تحسس بالقصبات، عندي تحسس بالقصبات، زين تقول لهم عندكم فد مرض وراثي، لا تقول لهم عندكم مرض مناعي، يقول لك لا، زين تقول لهم عندكم حساسيه بالخشم مالتكم، خشمكم عندكم حساسيه، يقول لك مثلا لا، تقول لهم عندكم حساسيه موسميه، يقول لك لا، تقول لهم مثلا عندكم اكزيما، خالتي صار عندك اكزيما، هاي النقطه اللي تنسي الاكزيما، هاي النقطة اللي تنسي، من لازم تسألهم هم عندهم أكزيما، تقول لك الأم أنا كل شيء ما عندي، يعني لا عندي حساسية ولا عندي شيء، تقول لها ما عندي صار أكزيما، تقول لك شيء، تقول لك إيه هاي داية بها أكزيما، زين وبينهم طلع عنده ربو، خوش. أنا هاي النقطة اللي دا أركز لكم عليها، إنه هيستوري وأكزيما، فهاي مكتوبة قدامكم، هاي الأكزيما، زين. السيستيك What's the فايبرو point of eczema؟ شنو الميكانيزم؟ همات أميون، همات إميون، يعني همات ألرجيك، اوكي اثنيناتنا الالرجيك، يعني مو شرط الالرجي نفس الديزيز، تفهم؟ تمام. يعني همات مو نفس مو شرط الديزيز نفسه، يعني غير ديزيز، زين، بس ان اثنيناتهم نفس البرنسبل، يعني قصدي. ابو سيستيك فايبروسيس الدكتور راح يحاكيه بهاي الطريقه بعض، هذه ابو سيستيك فايبروسيس someone born with a family history and his brother have the same condition، يعني هو ولد للدنيا عند اهله family history، واخوه عنده نفس الحاله، زين. اول شيء من يجي للدنيا عنده ديلايت باسج مال ميكونيوم، زين. ورا ما يجي للدنيا راح يصير عنده ريكرنت ريسبيراتوري انفكشن وريكرنت ويز، زين. الستول مالته تكون بلجنج اوفنسيف ستول، كرونيك بلجنج اوفنسيف ستول، الستول مالته كبيره وتكون يعني ريحتها تعبانه، زين. ليش؟ لان البنكرياتيك انزيم ديفيشنسي، يعني عنده بنكرياتيك انزيم ديفيشنسي، هذا بعدين الطفل راح يصير عنده فيلير تو ثرايف، مدى يكبر، بعدين هذا راح يصير عنده برونكيكتسيس، ابو البرونكيكتسيس راح يصير عنده كورس كراكلز بالاسكولتيشن، يعني كنت تذكرون بالميديسن، راح يصير عنده مور ويز، من راح يصير عنده برونكيكتسيس راح يصير عنده بولمونري هايبرتنشن، من راح يصير عنده بولمونري هايبرتنشن راح يصير عنده رايت سايد هارت فيلير، وبالتالي راح يتوفى. هاي هي الكيس سيناريو مال ابو السيستيك فايبروسيس. وانتم لا تستغربون، يعني المستشفى حمايه الاطفال السيستيك فايبروسيس عندهم مثل الديزيز مثل الانفلونزا، يعني انا متاكد يعني مثلا بغير المحافظات ما يشوفون سيستيك فايبروسيس، نادره، بس انا واحد خلال الروت العام مال السادس اتذكر كان كيس سيستيك فايبروسيس ظل 4 اشهر بالمستشفى، مدري 5 اشهر، بحيث نص الطلاب شافته، وكانت مصفى 2 لخيه بعد، بردها وحده 3 سيستيك فايبروسيس، زين. فانت يعني حظك ما نعرف حظك انت ايش راح يمتحنك، زين. فهو راح تلقى هذا تيبيكال كيس سيناريو، هذا ما تيبيكال لحد من يجي للدنيا لحد ما يموت، زين. فابو سيستيك فايبروسيس تذكرون احنا قلنا ابو سيستيك فايبروسيس ليش دا يصير عنده هيك شيء؟ اكو حد يتذكر؟ طبعا جماعه الكلورايد عافيه، يعني والكلورايد هذول عندهم مشكله انه الميوكس مالتهم يتجمع، من راح يتجمع راح يصير ستيكي، فاي ميوكس من برا راح يصير ستيكي وينغلق وينسد ويتدمر، زين. هذا يصير عنده ريزيستنس ريسبيراتوري سيمبتومز، يصير عنده كلابنج، يصير عنده مال ابزوربشن لان البنكرياتيك انزيمز مالته بها ديفيشنسي، يصير عنده فيلير تو ثرايف، الكترالات ابنورماليتي، وعنده ريزيستنس للبرونكوديلاتري تريتمنت، يعني ما يستجيب للعلاج. فالعلاج مالته راح تشوفه بالمستشفى هو عباره عن حاطيه على ميكانيكال فنتيليتر، الطفل حاطيه على فنتيليتر، ومجرد يعطوه علاج ويخلوه يطلع السكريشن مال البرونكيكتسيس، بس هو بكل الاحوال يعني هي الكيس مال سيستيك فايبروسيس يعني شويه يعني ما يقول بعد بريجنوسيس. عندك شغلات لو تسوي لك ويز مثلا كونجنتال مالفورميشن، مثلا عندك فاسكولار كومبريشن، فاسكولار رينج،
زين هاي مثل الرنج اناتوميك اللي صار مثل الحلقه مسويت لي كومبريشن. ايضا عندك كارديو فاسكولار كوز اذا كنا ستون حكيتها اللي هي دايليتد تشامبر وبولمونري اوديما. زين عندك الفورن بودي اسبريشن تذكرون قبل شوي حكيناها. الفورن بودي اسبريشن اللي يكون عنده sudden onset of a previously normal child. عادة ذول يصيرون قلنا بين 6 اشهر الى 3 سنوات او مثلا من 4 اشهر الى 6 شهرين الى 4 سنوات. ذولا يقول لك الهيستوري مالته مرات مسليدنج، يعني الكلينيكال والراديولوجيكال فايندنج مالته مس دايجنوز، يعني ممكن انه فورن بودي يشخصوه يعني انه هو عنده اسمه بس هو فورن بودي، فمرات الهيستوري مالته يكون مخربط. زين ممكن الفورن بودي يبقى فتره زمنيه، يعني لا تتخيلون انه هو قبل راح يكتشفون فورن بودي، ممكن انه هو طب يبقى فتره زمنيه كلش طويله. زين فمرات يقول لك انه الدكتور فدي يطب له طفل وعنده فورن بودي صار فتره زمنيه طويله، مرات راسا يعرف من يقدر يحذر انه شلون هو يعرف انه صار فورن بودي صار عنده فتره زمنيه طويله ومدى يتحسن الطفل. اكو احد يعرف؟ اللي يعرف له جائزه، جائزه معنويه. فايبروسس صايره بالاكس راي، يمكن بالاكس راي يصير بعد فايبروسس لا دائما. شغله كلينيكال اسبيراتوري ويز يمكن، او برولونجيشن او هيك شيء يمكن، ما اعرف ما ذكر. هو يساعد كل احواله كويس، هو كل احواله كويس، بس مرات الدكتور يعرف هذا الفورن بودي من راح يطوب ايش راح يسوي؟ راح يسوي انفلاميشن. زين ويسوي جرانيوليشن حوله انفلاميشن. فالفكره انه يبدي يطلع ريحه ما طيبه، فتلقى النفس مال الطفل نفسه ما طيب، نفسه تعبان، نفس ريحه مال نفسه تعبانه. فالدكتور من يطلب للطفل يجي يفحصه يشوف النفس اللي يطلعه الطفل تعبان، فيقول هذا ممكن فورن بودي اوبستراكشن. فباع شلون مرات الواحد شغلات كلينيكال انه هو يعني يعرفها ومتواصل يعني متوصل لها راح يعرف التشخيص مباشره. زين يعني هذا ذكر دكتور مصطفى نعمه الله يذكره بالخير ابو الميديسن. يعني احنا اخذنا جماعه الميديسن اللي اخذنا مصطفى نعمه، يعني كنا من اكثر الكورسات اللي يعني كلش كانوا صعبين يعني من ناحيه الاسئله. قال كان اكو واحد يشك انه هو عنده كف، يعني يقعد ويروح ويجي يقول انا عندي كف، عندي قحة رايح لبنان ورايح تركيا ورايح السوريا 3 دول رايح وعلاجات ودق وهاي والقحة ما رايحة، والقحة ابد ما تروح من عنده. يقول انا طبيت خلال كم سؤال عرفت شنو السبب وطيبته. شنو طلع السبب؟ قال له انت هاي القحة مالتك يعني قال ايش وقت تجي؟ قال له دكتور انا هاي القحة مالتي مستمرة، بس انا اكثر شيء مثلا من مدد تجيني يعني من احاول انام تجيني قحة بالليل هاي. فهو ايش فكر؟ قال هاي ممكن هو عنده جيرد. الجيرد يسوي كف، كلكم تدرون الجيرد يسوي كف، بس الجيرد مالته مو كلش قوي بحيث مسوي له بس كف. ها عين الطاط تريتمنت مال الجيرد اللي ما حد فكر بها، الكف راحت من عنده، الكف راحت من عنده. فانت المرات اللي يقول لك الدكتور شلون يتميز عن هذا؟ انه انت يو ستارت تو ثينك، يعني انت تستخدم عقلك تسوي ثينكينج، مو مجرد انه انت شغله تحفظها وتروح. لذلك تلقون الاطباء اللي هم بس يحفظون حافظين هواي كلكم تعرفون اكيد كلكم هواي ملتقين بدكاتره يكتبون نفس الراتشيتا لكل المرضى، وتلقاه ما يفتهم حتى من السنه ما يعرف يشرح لك. بينما هذا الساينتفك واللي يعرف تلقاه يعني مشتهر بين زملائه، مشتهر بين فيلد العمل مالته، لان هذا يفكر وحتى مثلا الشغلات هي ما موجوده بالتكست بوك هو متوصل لها كلينيكال، زين متوصل لها عن طريق عمله وهكذا. الكاستروزوفيك ريفلكس بعد سبحان الله انا اصلا ناسي هو الموجود بالمحاضره، بس يعني هسه جانب يقول لك هماتي ممكن يسوي لك ويز، ممكن يسوي لك ويز يعني with or without direct aspiration into the tracheobronchial. يعني هذه الماتيريال اللي قاعد ترجع سواء سوت يعني سواء طبت او ما طبت، يعني انه هذا يسوي لك جيرد. زين ليش ده يسوي لك عندك مثلا ويز ده يسوي لك قحه؟ لان يسوي تريجر للفيجل او النيورال ريفلكس. ما طول ياثر على هاي الماتيريال قاعد تاثر لك على الفيجل نيورال ريفلكس، ده يسوي عده شنو؟ ده يسوي عده ويز، يسوي عده قحه بنفس الوقت. زين تروما وتيومر يقول لك مثلا انه عنده اكسيدنتال او نون اكسيدنتال اسبريشن بان سكيل تراكوبرونكال تري كان كوز انفلاميشن and subsequent wheezing. اير اكيوباينج ليجن باللنج مثلا عندك اكسترنسك تيومر يسوي عندك كومبريشن او obstruction. زين عندك النيمونيا
اهم نقطه بالنيمونيا يقول لك الهولك مارك مالتها هي عباره عن باتش بالاكس راي. النيمونيا هي شنو؟ هي عباره عن ديزيز اوف ذا الوفيولاي، هي عباره عن ديزيز يضرب لك الالوفيولاي، ما يضرب لك جست البرونكاي، يضرب لك الالوفيولاي. هذا الديزيز يعني هاي النيمونيا يعني هو عباره عن انفلاميشن باللنج بارنكايما. يعني هي شنو نقول لك النيمونيا is defined as inflammation of the lung parenchyma disease of the alveoli. زين؟ مثل منو عندك community acquired pneumonia. community acquired pneumonia هو acute infection of the pulmonary parenchyma in patient who has acquired the infection in the community. وعندك hospital acquired pneumonia مثل شنو الكوميونتي acquired pneumonia؟ مثل جماعة المايكوبلازما والنيموكوكل. الهوسبيتال اكوارد نيمونيا مثلا عندك سودوموناس نيمونيا اللي هي نوزوكومير. زين؟ يقول لك the most common organism causing pneumonia is virus. The most common bacteria causing pneumonia is pneumococcus. هذا النيمونيا راح تسوي لك فلويد، الالوفيولاي يصير بها فلويد، فلذلك انت بالاسكولتيشن تسمع كربيتيشن. وشنو نوع البريذنج؟ اكو احد يعرف نوع البريذنج بالنيمونيا شنو؟ احنا قلنا اكو فاسكولار، اكو برونكيال بريذنج، اكو برالونج اكسبيراتوري فيز اللي يصير بالاكوت برونكولايتس والاسمه. نوع البريذنج بالنيمونيا هو نوع برونكيال بريذنج، وتسمع كربيتيشن بالاسكولتيشن. من يسوي اكس راي تلقى باتش. زين؟ باتش اون ذا اكس راي. عندك فيرال نيمونيا، عندك هذا فتح حكي انا كاتبه مهم لي فوق. يقول لك هاو تو ديستنجوش فيرال نيمونيا، شلون تميز انه هذا عنده فيرال نيمونيا. زين؟ How distinguish viral pneumonia؟ يقول لك the general condition of the child is relatively good. يعني الكونديشن مال الطفل بالفيرال نيمونيا يعني عادة هو يكون زين. when you give antibiotic من تعطي مضاد سخونة the child resumes activities and appears energetic. من تعطيه خافض حرارة راح يرجع. زين؟ and upon examination you will identify bacterial involvement of the lung virus tend to spread and there must be wheeze goes against bacteria. فيقول لك انه انت بالطفل اللي عنده فيرال نيمونيا تلقاه تقريبا هو بالعاده تقريبا طبيعي، تعطيه خافض حراره راح يرجع طبيعي ويلعب وكل شيء ما بيه. من تسوي اكزامينيشن لللنج مالته تلقاها بايلاترال انفولفمنت، بايلاترال اثنينات الجهتين منصابات، وممكن عنده ويز. هذين كلهم ممكن انه معناته هاي عنده فيرال نيمونيا. زين؟ هاي كلهم ممكن انه معناته عنده فيرال نيمونيا. فيقول لك الفيرال نيمونيا most children younger than 5 years of age admitted to hospital with pneumonia have viral pneumonia. Viral pneumonia does not require antibiotic، ما تحتاج antibiotic unless mixed infection or secondary bacterial infection is suspected. هذا بالفيرال نيمونيا ما تعطي antibiotic، بس اذا كان عنده مثلا سوبر امبوز انفكشن، عنده فد بكتيريا انفكشن صار فوق الفيرال، بهالحاله يحتاج شنو؟ انتيبايوتيك. تيبيكال بكتيريال نيمونيا عندك فد نقطه مهمه اللي هي عندك هسه البكتيريا نيمونيا. تيبيكال بكتيريا نيمونيا may occur in children in all ages، تصير بكل الاعمار. ستريبتوكوكس نيمونيا هي الموست كومن تايب اوف نيمونيا. Streptococcus pneumoniae is the most common type of bacteria cause of pneumonia in children of all ages. زين؟ يقول لك الستاف اوريس هاي تصير تقريبا بالتشيلدرن اللي هم اقل من 9 اشهر. هاي الستاف اوريس كلش مهمه. يقول لك هذه mainly affects infant. الانفنت هو قلنا من 28 يوم الى سنه. هذه هي الموست dangerous، هي الموست necrotizing one. يقول لك all bacterial pneumonia can be necrotizing but the most necrotizing is staph aureus. فيقول لك اخطر وحده بالبكتيريا هي الستاف اوريس. ايضا عندنا الستريبتوكوكس بايوجينس، هيموفيلس انفلونزا، نون تيبيكال هيموفيلس انفلونزا، موكسيريلا كاتراليس. زين؟ يقول لك هي هذا عباره عن severe destructive that may cause emphysema pleural effusion and high mortality rate. فالبكتيريا النيمونيا تكون اخطر من الفيرال لان عندها مشكله انه تسوي لك نيكروتايزنج، تسوي لك امبايما، تسوي لك بلورال افيوجن كولكشن، وعندها مورتاليتي ريت كلش عالي. اذا هاي هو مرات يسال عليها دكتور محي يقول لك وات از ذا تريتمنت ان تيبيكال بكتيريا نيمونيا، يقول له نعطي اموكسلين، سيفتراكزون، وسيفوتاكسين. زين؟ هسه عندك النوع الاخ مال النيمونيا. هسه حكينا اول شيء النيمونيا، حكينا فيرال نيمونيا اللي قلنا ما تحتاج انتبايوتيك، وحكينا التيبيكال بكتيريا نيمونيا. هسه عندك الاتيبيكال اللي هي الاتيبيكال شنو؟ اللي هي
المايكوبلازما نيمونيا والكلاميديا. عندك فد نقطة جدا مهمة عم نتميز بيناتهم. الكلاميديا تصيب الأطفال اللي عمرهم أقل من 3 أشهر، وبالإضافة إنه تسوي لك نيمونيا تسوي لك وياه كونجكتيفايتس، بينما المايكوبلازما نيمونيا تصيب الأكثر من 5 سنوات، وتصيب عادة البايلاترال لور لوبس. فاذا كان عندك هو النيمونيا مالته مو البكتيريا المشهوره، انت تفكر بالاتيبيكال. الاتيبيكال اكثر شيء عندك المايكوبلازما نيمونيا والكلاميديا. اذا هو اكثر من 5 سنوات تفكر بالمايكوبلازما نيمونيا. بالكلاميديا اقل من 3 اشهر تفكر انه هو عنده كلاميديا. زين، يقول لك فنقطه جدا مهمه انه يصير عنده كف، يصير عنده ريستي سبيوتم. هو الباتش اون بايلاترال، يعني الباتش اون بايلاترال سايد اوف ذا لنج، الباتش اون بايلاترال سايد اوف ذا لنج يعني اند مور ذان فايرال. يعني بالفايرال احنا قلنا يصير بايلاترال، بس هنا بالاتيبيكال تكون بايلاترال لور لوب وبشكل كثير. زين، الانتيبيوتيك اللي نعطيها للاتيبيكال شنو هي؟ صار عندك الانتيبيوتيك للتيبيكال، وراها عندك الانتيبيوتيك للاتيبيكال. تعطي اريثرومايسين واجيثرومايسين. الاطفال اللي اكثر من 8 سنوات ممكن تعطيهم دوكسيسايكلين او تتراسايكلين. هذول الانتيبيوتيك حفظ، مو نباركم مو حفظ، ذني حفظ يسالون بيهم. عندك هيش نيمونيا ايش تعطيها تريتمنت، عندك هيش نيمونيا ايش تعطيها تريتمنت. النوزوكوميال نيمونيا اللي هي شنو هي؟ النيمونيا اللي تصير بالمستشفى، جماعه الستاف اوريس والانتروبكتيريوسي والسيدوموناس ارجينوزا والانيروبس، هذني يصحون النوزوكوميال نيمونيا. يعني هي موستلي كوست باي جرام نيجاتيف. زين، الاكسبتبل بود سبيكترم امبريك ريجيم، يعني التريتمنت مال النوزوكوميال شنو هي؟ بيبرسلين تازوباكتم وميروبينيم كليندامايسين ومانجلاكاسات. هذا الانتي بايوتيك يابا شلون احفظهن؟ تحفظهن تدرخن. شلون تحفظهن؟ يعني اقعد احفظك يعني ذني تقعد تدرخن. زين، الاسبريشن نيمونيا شنو هي الاسبريشن نيمونيا؟ يقول لك هذه هي الموست كومن كوز اوف ريكرنت نيمونيا. اهم سبب او اكثر سبب انه الطفل ده يصير عنده نيمونيا بشكل متكرر هي ريكرنت. زين، يقول لك انت شنو قصدك بالريكرنت؟ يعني معناتها انه عنده 2 هوسبيتاليزيشن بسنه واحده، او ممكن انه هو عنده 3 اتاك، مو شرط هوسبيتاليزيشن، 3 اتاك بسنه واحده. يعني تصير عنده ريكرنت عن طريق الاسبريشن. يقول لك شنو هي ليش ده يصير عنده اسبريشن؟ يقول لك ممكن اسباب اللي تسوي عنده اسبريشن، واهم سبب من اسباب الاسبريشن هي الجيرد. اهم سبب من اسباب الاسبريشن هي الجيرد. ممكن ايضا عنده سيربرال بالسي، ممكن عنده سودو بالبر بالسي، عنده هايبوتون، اذا يكون يسوي له اسبريشن، وهاي الاسبريشن هو اهم سبب للريكرنت نيمونيا. شنو الانتيبيوتيك اللي نعطيه كليندامايسين وميروبينيم. اذا كان هو اميونو كومبرومايز تعطيه فانكومايسين. زين، اذا ممكن تعطيه تراميثابرم سلفاميثاكسيزول فور نيموسيستيز اللي هي كاريني نيموسيستيك كاريني او جونوفاكي مش يشرحوا لها هي هذه. زين، الاميونو ديفيشنسي احنا شنو قصدنا الاميونو ديفيشنسي؟ يعني هو يقول لك اميونو ديفيشنسي بالسؤال، ما يقول لك اميونو ديفيشنسي. يقول لك مثلا طفل عنده مالجنسي يعتبر اميونو ديفيشنسي، طفل اون راديو ثيرابي يعتبر اميونو ديفيشنسي، طفل اون لونج تيرم ستيرويد يعتبر اميونو ديفيشنسي، طفل عنده كرونيك كدني ديزيز يعتبر اميونو ديفيشنسي. هذول هن كلهم اميونو ديفيشنسي. مو شرط يقول لك انه هو اميونو ديفيشنسي يعني بالهذا بالحكي مالته. الديوريشن مال التريتمنت مالته ايش قد؟ الديوريشن يقول لك اذا الكيس مالته مو كلش كومبليكيتد، يعني 7 ل 10 ايام تقريبا، يعني أو على الاقل اسبوع لحد ما الفيفر مالته تروح. اذا كان عندك كومبليكيتد مثلا عندك نيكروتازيك نيمونيا او لونج ابسس، تقريبا 4 اسابيع او اسبوعين لحد ما الطفل يكون افبرايل، يعني لحد ما يعني ورا ما الطفل السخونه مالته تروح تستمر لمده اسبوعين او 4 اسابيع. زين، فاذا كان ان كومبليكيتد تقريبا اسبوع ورا السخونه، اذا كان كومبليكيتد اسبوعين ورا السخونه. البروجنوسيس مال هاي most otherwise healthy children with pneumonia recover without sequelae even if pneumonia is complicated. يعني هم راح يتعالجون. يقول لك all that wheeze is not asthma but when it's recur it is. يعني شنو؟ يقول لك اذا صارت عندك اسمه، صار عندك ويز، العفو عفوا، اذا صار عندك ويز تفكر بكل الاسباب المحتمله للويز. بس اذا صارت عندك الويز بشكل متكرر حط ببالك تشخيص الاسمه. زين، والاسمه قلنا هو يستجاب للبرونكو دايليشن.
هذا الرايت ابر لوب اوف ذا لانج. هنا كاتب لك الاكيوت برونكلايتس، دائما انظر للرايت ابر لوب اوف ذا لانج، يعني هاي او النيمونيا دائما انظر للرايت ابر لوب اوف ذا لانج. شلون هاي الصوره؟ اي هاي مال سيستيك فايبروسيس، هاي سيدونوس سبيسيس والموس كمان. هذا الحكي نفسه حكيناه بالملاحظات الفوقاني كاتب بالاحمر. دكاتره اكو حد عنده سؤال على الويز؟ دكاترتنا ابطال. تصبح على خير دكتور. علي حبيبي حسون. علي جعفر. صحتني؟ ما عندك سؤال؟ رحمة الله على والديك، كان قطع يمي. لا سلامتك. يعني اذا ما حد عنده سؤال ان شاء الله هاي المحاضره خلصت، وباكر راح ناخذ الاسمه والمننجايتس. اذا ما حد عنده سؤال هاي المحاضره خلصت، وتصبحون على الف خير.